السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير، مساء النور، مساء الفل أحبائي. نتمنى فيديو اليوم يلقاكم في أحسن الظروف والأحوال إن شاء الله تعالى. كبيرين مع الصاد، كنتمنى أنكم تكونوا بديتوا كتستانسوا به. أنا ما تستانستش به نهائيا لأنني من عشاق الجو المعتدل، ما عنديش مع الصهد بزاف وما عنديش مع البرد بزاف، ولكن كما كنقولوا البرد ليه الدواء، الصهد ماليش الدواء، فالله يرحمنا برحمته. هادشي اللي غادي نقول. فيديو اليوم دائما كنلاحظ بان كيكون واحد اللبس عند الناس ملي كيبغيو يشريو شي واقي شمسي، بحكم اننا هاد الوقيته محتاجين الواقي شمسي، محتاجين الواقي شمسي طيلة السنة بطبيعة الحال، لكن في هذا التوقيت بالذات فاحنا في امس الحاجة لوضع الواقي الشمسي حتى نتفادى الاضرار الجانبية لاشعه الشمس. وبطبيعة الحال فاحنا في غنى عن ظهور تصبغات جديدة وبقع وكلف على بشرتنا الجميلة. فاليوم غادي ندوي لكم على واحد la gamme اللي فيها واحد التشكيلة متنوعة من الواقيات الشمسية، ومني كنبغيو نمشيو نشريو واحد الواقي الشمسي فاما كنهزو واحد الصورة اللي كتكون عندنا مسكرينيه في التليفون، que ce soit عطاها سكريناها من شي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي، ولا صيفطت لها لينا شي صديقه ولا قريبه في الواتساب ولا في الانستغرام ولا شي حاجة، وكتقول لنا خذوا هاد l'écran راه جاكم زوين. فاحنا كنمشيو نشريو الواقي الشمسي بناء على راي الناس فيه، ماشي شنو اللي غادي يجي معنا، وهذا في حد ذاته راه كيسبب لنا مشكل وكيسبب الاغلبية مشاكل كثيرة كتعود بالسلب على البشرة. فاليوم اختارت لكم اننا نتكلموا على الواقيات الشمسية ديال Avène. اكيد فايت لينا تكلمنا على كل واقي شمسي على حده في فيديو خاص، فاليوم غادي نجمعهم لكم فيديو مجموعين باش هكا تعرفوا منين تبغيو تشريو وتعرفوا شنو غادي تاخذوا وشنو غادي يصلح لكم على حساب النوعية ديال البشرة ديالكم. فالواقيات الشمسية ديال مختبرات Avène فهي كلها فيها ميزة وحده كتشارك فيها، شنو هي او قاسم مشترك بيناتهم كاملين، شنو هو؟ وانهم مدعمين بالمياه الحرارية. وملي كنقولوا المياه الحرارية ولا كنقولوا l'eau thermale، فاحنا كنقولوا هو منتوج اللي كيكون مهدئ مضاد للالتهاب، وهذه مسالة حنا في امس حاجة ليها، وخاصة الناس اللي كتكون عندهم بشره جد حساسة. بغض النظر على هذه البشرة واش هي جافة مختلطة دهنية، ف جميع انواع البشرة وزائد انها حساسة، فنصحهم انهم ياخذوا الواقيات الشمسية ديال Avène، لان شخصيا كنصح بها في ال para فعمرها ما حشماتني. كيكفينا غير ناخذ الواقي الشمسي اللي كيكون ملائم للبشره ديالنا، فكونوا على يقين اننا غادي نحصلوا على العناية، وكذلك غادي نحصلوا على الحماية الكافيه للجلد ديالنا. ونبداو على بركة الله مع واقي شمسي جميل جدا فايت لي تكلمت لكم عليه، هو Avène écran anti-âge او solaire anti-âge. كنت عطيته لواحد الزبونه ديالي اللي كتعاني من مشكل الوردية، واي حاجة دارتها في الوجه ديالها فهي كتحرقها، كتسبب لها احمرار للجلد ديالها. وملي عطيتها هاد Avène écran anti-âge او solaire anti-âge، فهي vraiment جات عندي من بعد وقالت لي وفاء الله يرحم لك الوالدين، هذاك الواقي الشمسي عجبني بزاف بزاف بزاف، عاد واخا الثمن شوية ديالو طالع، حيت هي مالفه كتاخذ من عندي واقيات شمسية في الحدود ديال 150 170 درهم، هذا خداتو ب 220 درهم. قالت لي رغم ذلك، قالت لي راه زوين بزاف عاد وعجبني وريح ليا البشرة ديالي. فهاد الاخت هي عندها بشره مختلطة وعندها الوردية، فعطيتها هاد الواقي الشمسي. بالنسبة لهاد الواقي الشمسي فغادي تلقاو مكتوبة فيه dry touch. ملي كنلقاو dry touch فهذا كيعني بان هاد الواقي الشمسي ملي كنديروه راه كيعطينا واحد الملمس يعني جاف، يعني ما كيخليش لنا البشرة تعرق، ما كيخليش دوك الدهون اللي كيكونوا عندنا في المناطق الدهنية ما كيخليهمش انهم يبقاو هكاك دوك المناطق مزيتين. ف كما قلت فهو صالح للبشره المختلطة، خاصة عادية الى مختلطة. ف الناس اللي عندهم هذه البشرة فياخذوا هذا الواقي الشمسي، وحتى الناس اللي كيعانيو من الوردية فممكن انهم ياخذوه بعينيهم مغمضين. بالنسبة للثمن فاحنا قلنا انه 220 ml، والحجم فهو 50 ml. بالاضافة لانه واقي شمسي، وانه مدعم بالمياه الحرارية، وانه كيعطينا داك الملمس الجاف، فهو واحد الواقي شمسي اللي anti-âge. ملي كنقولوا anti-âge فهو مدعم ب tocopérol، وملي كنقولوا tocopérol ف automatiquement كيمشي العقل ديالنا la vitamine E، ف automatiquement anti-âge فضروري ما يكون مدعم بال vitamine E، لان حنا كنعرفوا المزايا ديال هذا الفيتامين على الجلد من جانب حمايته من ظهور التجاعيد. فكذلك هو غني ب مضادات الأكسدة، وأكيد ملي كنقولوا مضادات الأكسدة، فقلت ملي كنقولوا مضادات الأكسدة فأكيد فمضادات الأكسدة هي السلاح اللي كنحاربوا به الجذور الحرة المسؤولة طبعا عن جميع المشاكل اللي كتعاني منها البشرة. ثاني واقي شمسي هو Avène B Protect، وأكيد راه خصص لكم عليه فيديو déjà. ف Avène B Protect مكتوب على العلبة belle et protégée، جميلة ومحمية. فهاد الواقي الشمسي كيجي في الحجم ديال 30 ml، هو واحد الواقي شمسي هادئ جدا، ما فيه صداع، ما فيه مشاكل، صالح لجميع انواع البشرة. ملي كنفتحوا هذا الواقي الشمسي كنخويوه هكا في اليدين ديالنا، فكنلقاو بان اللون ديالو ابيض، على اساس انه كيسحب لينا بانه شفاف ما كيبانش invisible، ولكن ملي كنحطوه في الوجه ديالنا او كنتسناو غير واحد شوية عليه في اليدين ديالنا، فكنلاحظوا ان اللون ديالو تبدل وما بقاش شفاف ابيض، بالعكس فولا واحد اللون اللي هو مائل الى كريمي، لون كريمي زوين. فهو كيعطينا واحد المظهر لون موحد، وما كيبانش باننا دايرين واحد الواقي شمسي اللي هو teinté، وهو بالمقارنة مع الواقيات الشمسية اللي كتكون teintée ولا ملونة فهو خفيف ما كيكونش ثقيل، وحتى فاش كنحطوه على الوجه ديالنا فهو ما كيخنقش لينا المسام، وكيجي الملمس ديالو حريري وجميل جدا. وبالنسبة للثمن فهو كيجي ابتداء من 175 درهم. فعلى ذكر الواقيات الشمسية ديال Avène فتقريبا كلها زادت في الثمن تقريبا بواحد النسبة ديال 25 حتى 30 درهم في كل واقي شمسي. ثالث واقي شمسي من مختبرات Avène فهو Sensimède. ف Sensimède هو واقي شمسي شبه في وقت من الاوقات ب Actinica، وحتى هو خصصت لكم عليه فيديو. فهو واقي شمسي كيعطينا واحد الحماية عالية، ولكن واش غنشبهوه ب Actinica او لا فما نقدرش نفيدكم في هذه المسالة، خاصة انه ما مكتوبش عليه انه كيجيب التقنية ديال liposomal المشهور بها Actinica والواقيات الشمسية ديال Daylong، ما مكتوبش عليه الحماية شحال، واش هو بحالو بحال Actinica و Daylong. فلهذا احنا غادي نتعاملوا مع هذا الواقي الشمسي على اساس انه واقي شمسي عادي اللي غادي نحطوه على البشرة من بعد وضع المرطب ولا الكريم اللي كنوضعوه، ونعاودوه على راس كل ساعتين من بعد اول تطبيق. هو صالح لجميع انواع البشرة، وكيجي في اللون الشفاف، والحجم ديالو 80 ml بحالو بحال Actinica، والثمن فهو ابتداء من 220 درهم. ثم عندنا Avène Crème. Avène Crème الواقي الشمسي المعروف والصالح لاصحاب البشرة الجافه، وهو كان اول واقي شمسي، فكيجي على شكل كريم صالح لاصحاب البشرة الجافه، وكيجي في شكلين، شكل الشفاف والشكل الملون او teinté، والثمن ابتداء من 185 درهم عفوا، والحجم فهو بطبيعة الحال 50 ml. ثم خامس واقي شمسي عندنا Avène Crème Minérale، هو من الواقيات الشمسية القديمة جيد جدا، ولا اللي كنقولوا عليه Avène écran، اللي l'emballage ديالو كيكون ابيض، واقي شمسي معدني. من الواقيات الشمسية، الواقيات الشمسية المعدنية، فكينصحوا بها الخبراء بزاف وكيفضلوها حتى يعني واحد الفئة من الناس. علاش؟ لان هذا النوع من الواقيات الشمسية ما كتخليش الاشعة الشمس تخترق لينا الجلد، بالعكس هي كتلعب الدور ديال المرآة. فملي كنحطوا الواقي الشمسي المعدني على البشرة ديالنا فالاشعه الشمس كتضرب فيه وكتعاود ترجع، ما كتخترقش الجلد، بعكس الواقيات الشمسية الاخرى اللي الاشعة ديال الشمس كتدخل لنا الجلد ديالنا، وداخل الجلد تما فين كتتم الفلتره ديالها والتخلص منها وعدم ترك هاد الاشعة انها تضر لنا بالجلد. فكاينين الناس اللي كيقول لك انا ناخذ واقي شمسي معدني اللي غادي يخلي لي الاشعة الشمس ما تدخلش لعندي للجلد، فغادي يرجعها ليا على برا. الديفو ديال هذا الواقي الشمسي المعدني او الواقيات الشمسية المعدنية هو اننا ملي كنحطوهم على الوجه ديالنا فهما كيبانوا هكا، كيبان الوجه بحال مجير، يعني كيبان باننا دايرين واحد الواقي شمسي في الوجه ديالنا. هذا هو ال défaut ديالهم، فما كتشربهمش البشرة وكيبقاو على برا دايرين بحال القناع، وهذه مسالة ما كيتقبلوهاش بزاف ديال الناس وانا منهم. فما كنبغيش ان الواقي الشمسي يكون باين في البشرة، كنبغي البشرة تشربو وما يبقاش باين. فيعني اي حاجة حنا عارفين بان عندها ايجابيات فاكيد عندها سلبيات. بالنسبة لهذا الواقي الشمسي ديال Avène crème minérale فهو بزاف ديال الناس اللي كيستعملوه يعني اوفياء ليه، فقالوا لي بان ال fond de teint ديالو راه تبدل وما بقاش كما قبل، فما تقبلوش هذا التغيير اللي طرأ على هذا الواقي الشمسي. وهذه مسالة يعني هما يعني احرار، هذا حقهم بطبيعة الحال. ف دائما ملي كيكون واحد التغيير في واحد المنتوج ف دائما سبحان الله ما غاديش نقول كيكون الأسوأ وما غاديش نقول كيكون الأحسن، غير هو ملي كنكونوا مولفين واحد الواقي الشمسي واحد اللون فيه، لان هاد Avène minérale فيه واحد اللون بحال وردي فما بقاش فيه هذا اللون، قالوا لي راه تبدل ليه اللون ديالو، صراحة ما عرفتش اللون كيفاش ولا دابا. فالناس ما كتقبلوش، علاش؟ لانها كتكون تعودات على واحد الشكل على واحد اللون قبل، ملي كيتبدل واخا كيكون تبدل الاحسن فالناس ما كتقبلوش، كتقول لك ما عجبنيش، لانها دوزات مده طويلة بواحد الشكل وكتجي المختبرات وكتبدل هذاك الشكل، فبطبيعه الحال راه ما غاديش يتقبلوه. يعني هذه كانت كملاحظه بين قوسين. ثم بالنسبة للثمن ديال هذا الواقي الشمسي فهو ما تزادش، فهو بقى ب 150 درهم. سادس واقي شمسي عندنا Avène Cleanance Écran. ف Avène Cleanance Écran واقي شمسي صالح لاصحاب البشرة المصابة الدهنية والدهنيه المصابة بحب شباب بامتياز. هذا الواقي الشمسي كما قلت لكم فيديوهات سابقه انني كنصح به وعينيا مغمضين، parce que vraiment واقي شمسي اكثر من هائل، واللي كيديه فهو يعني كيعجبو وكيعاود يرجع ياخذو. فالثمن ديالو هو ابتداء 185 درهم، ما عرفتش ماني 150 درهم 185 درهم. وال flacon ديالو او ال packaging ديالو كيجي flacon pompe، وانتم كتعرفوا هذا ال flacon او هذا ال packaging فهو كيخلي لنا المنتوجات في مأمن وفي حماية من تطفل ودخول جميع الميكروبات والجراثيم اللي كاينه خارجا في الهواء. سابع واقي شمسي هو Avène Fluide. Avène Fluide هذا خاص بالناس اللي عندهم بشره مختلطة او الناس اللي كيبقاو محتارين. انا كتجي عندي كتقول لي ما عرفتش والله ما عرفت واش ناشفة ولا ميدمه، بعض المرات كتبان لي ناشفة بعض المرات ميدمه، فكنقول لها اجي اختي بلا ما تحرقي راسك غادي نعطيك واقي شمسي زوين اللي غادي يعجبك fluide خفيف. فكنقول لها خدي هاد Avène Fluide خفيف ما غادي يدم ما غادي ينشف، يعني واخا هو مكتوبة فيه dry touch، ولكن يعني الناس اللي عندهم بشره مختلطة وما فيهاش بزاف ديال الدهون في ديك la zone T فممكن انهم يستعملوا هذا الواقي الشمسي بعينيهم مغمضين، ما كاين حتى شي اشكال بالمرة. حتى الناس اللي عندهم بشره عادية فممكن يعني ما هي ناشفة ما هي ميدمه ممكن حتى هما يستعملوا هذا الواقي الشمسي، حتى هو flacon pompe وثمن ابتداء 185 درهم. ثم عندنا Avène Spray. Avène Spray فهو واحد الواقي شمسي اللي كيجي في واحد ال packaging ديال flacon رشاش يعني سبراي، الحجم ديالو 200 ml. هذا كيخدم بزاف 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 عاد في هاد الوقيته ديال الصيف، كياخذوه الناس اللي كيكونوا غاديين للمسبح، كيكونوا غاديين للبحر. علاش؟ parce que كيجي plus pratique، ما كنحتاجوش اننا كنديرو في يدينا وكنبقاو هكا يعني ندهنوا اليدين ديالنا بهاد le flacon، بالواقي الشمسي العادي اللي كنعرفو. فكيكفي اننا كنحركوه مزيان مزيان وكنبعدو واحد 20 سنتيم على الوجه ديالنا ولا على le corps ديالنا وكنرشو به، parce que هذا صالح للوجه و le corps ديالنا. فكيجي pratique، كيجي pratique اننا نخدمو به. وحتى هو الحماية ديالو 50+، بحالو بحال الواقيات الشمسية كلها اللي ذكرنا ديال Avène. يعني بالنسبة للحماية فما كاين حتى شي اشكال، غادي يعطينا واحد الحماية. وكنعاودوه على راس كل ساعة ونص ولا كل ساعتين ولا حتى على كل راس كل ساعة باش كتكون الحماية جيدة جدا. الثمن ديالو فهو ابتداء من 220 درهم والحجم قلنا 200 ml، وكنخدموا به هذا اكثرية في الصيف، surtout بالنسبة للوليدات والصغار وحتى الناس اللي هما كبارين، فما كاين حتى شي اشكال، يعني كنخدموا به لجميع افراد العائلة، وكيجي plus pratique باش ما كيبقاوش اليدين ديالنا كيتجلخوا لينا بالرمله او هذا، وعاد كنديروا الواقي الشمسي. فكنتمنى ان هاد التشكيلة ديال الواقيات الشمسية ديال Avène تلقاو فيها المراد ديالكم، تلقاو فيها داكشي اللي كتقلبوا عليه وتختاروا منها ما يلائم بشرتكم وبشرتكن. وبطبيعة الحال جميع هاد الواقيات الشمسية اللي ذكرت لكم ديال Avène فهي صالحه ذكور واناث، صغار وكبار، ما عدا الواقي الشمسي ديال Avène B Protect اللي فيه هذاك شوية ديال اللون، فهذاك بوحديته هو اللي ما صالحش الجنس الاخر يعني الذكور. ف كنتمنى فيديو اليوم يفيدكم، تاخذوه مرجع منين تبغيو تمشيو تشريو الواقي الشمسي ديالكم، خاصة الا كنتو غادي تشريو شي واقي شمسي من واقيات ديال Avène. دائما وطبعا وابدا في خدمتكم ورهن اشارتكم. كنشكر الاوفياء، كنشكركم على التعاليق ديالكم، ما تنساوناش من ال partage و les likes. كنقول لكم دائما احبكم، طبتم وطابت اوقاتكم، في امان الله.